شنو هذا مليار؟ شلون يحسبونه؟ وين اهله هذا؟ شنو هذا؟ وين يزين؟ وين يروح؟ شنو هذا مليار؟ ما تفتهم شو مليار. والله ما ادري. على كل حال تباوع شنو كذا مليار كذا ما ادري شو، تريد تستوعب كمية الوضع، كذا ما ادري شنو هذا، يا صعده يا جابه، شلون صعد، وين شلون وصل لهالمرحله؟ فجأة يطلع لك واحد ها كبره كذا مليار، وشلون جابهن ذني؟ شلون حصلين؟ هاي خطيه ناسنا الكادحين يركض سنة كاملة حتى يحصل له شيء بسيط، حتى يسد السلفه، لو يسقف البيت، لو يسدد ديونه. هذا خطيه المدرس يركض من الصبح شفتين يداوم حتى يحصل له، وهذا اللي يشتغل بالعماله من الصبح وجهه صاير خطيه الشمس حاركته حتى يحصل له مدري شنو، وهذا اللي الموظف من الصبح يطلع حتى بعدين من تقول له تعال انت بالسنة ايش قد محصولك؟ يقول لي ما حتى ما يزود شيء. فجاة يطلع لك واحد مدري شنو، شلون، شنو هذا، ايش قرا؟ قرا ذكر، قرا ورد.